السلام عليكم اصدقاء، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غادي نبارطاجي معكم بخصوص الشحن ديال الرصيد ديال سكريل. شحال من واحد كيجي كيتواصل معايا كيقول لي اخويا خصني solde ديال سكريل. نمرة الواتساب نخليها لكم في صندوق ديال الوصف. كيف ما كتشوفوا في هذه القناة هذه بارطاجيت بزاف ديال الفيديوهات، ما عليكم غير انكم ترجعوا للفيديوهات وغادي تقراو التعاليق ديال les clients كاملين اللي كيتعاملوا معنا، ال feedback نتاعهم والتعليقات اللي خلاو انطلاقا من المعاملة اللي تعاملنا، سواء شراو من عندي ولا باعوا لي ال solde. فاي واحد محتاج رصيد ديال سكريل بخصوص طرق الدفع راه كنتعامل تقريبا بجميع الطرق، من بينهم CH بانك، JB، وافاكاش، كاش بلوس، او الا كنتي غادي تدفع عن طريق بينانس، ولا الا كنتي غادي تدفع عن طريق مثلا اورانج تعبئة سريعة. هاد الطرق هادو كلهم راني كنقبلهم. تجاري الا عندك حتى التجاري بريد. اذا نحاول ما امكن ندخل الحساب ديالي ديال سكريل. وكيف ما كتشوفوا هادو بعض المعاملات اللي كنتعاملوا بشكل يومي مع les clients تاعنا، تقريبا les virements اللي كندوزو ويوميا بشكل يومي. هذا دليل على الثقة اللي لقيناها ولا اللي خديناها من عند الزبناء نتاعنا اللي كيتقداو من عندنا رصيد ديال سكريل. اذا كنتي انت ولا حتى انتي خصك رصيد ديال سكريل او لا كان عندك solde ديال سكريل وبغيتي تبيعو، فتواصل معايا في نمرة الواتساب اللي غنخليها لك في الصندوق ديال الوصف. وفي نفس الوقت دخلوا للتعليقات اللي غادي تلقاو في هذا الفيديو هذا حتى هو التعليقات وال feedback ديال الناس اللي كيتعاملوا معنا. مرحبا باي واحد، موعدنا في فيديو اخر. تهلاو.